السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، في صحه جيده، احوال مزيانه، كلشي مزيان وان شاء الله. هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. كي درتو مع شي برد، كي درتو مع شي شتا، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. دونك مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناه ديالي. ان شاء الله نتمنى زعما لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم. دونك انا جيساي دو بارطاجي زعما لو ماكسيموم دي روسيت اللي كيكونوا ناجحين معايا ولقيت عليهم، لقيتهم زعما ناجحين. وهذا انا ما كنبغيش زعما نبارطاجي نيمبورط كوا، مي كنبغي نبارطاجي زعما لي غوسيت اللي مشاو معايا. دونك ان شاء الله كيف ما شفتوا في لا فيديو، هاد الوصفه هادي اللي كتعاني من الحبوب ولا اللي مرضها الحبوب ولا عقدها الحبوب غادي فريمون تهنيه. انا البنات نقول لكم، الحبوب عرفتي، وانا من النوع اللي كيخلي الحبوب كيخليني حتى كتكون عندي شي مناسبه ولا شي حاجه ولا العيد ولا ديك القضيه ديال النهار بغيت وجهي يبقى مشوكل المجاج، هي اللي كتوقع ليا. وكينوضوا فيا لي بوطون هنا، وانا سيرتو كينوضوا فيا لي بوطون هنا بزاف، هنايا ها. وكينوضوا فيا هنايا. جبهتي عندي انا مالوغوزمون عندي لابو ميكست، ماشي عندي لابو ميكست. وهنايا عندي جاف، هنا عندي دهني وهنا عندي دهني. جبهتي ما عمرنا نطيها شي حبه ولا شي بوطون ولا هذا، مي كينوض ليا الحبوب بزاف هنايا ها، هنايا ها. والا زعما الا كتشوفوا عندي اها، عندي واحد البوطون هنايا. دونك هاد الوصفه هادي، هاد الحبوبه هادي ها، نط ليا غير هادي، نط لي اليوم اصبحت ليا زعما في وجهي. دونك مشيت قلت لا بدا ندير ليها الوصفه، ندير الوصفه الخطيره ديالتي. وقلت بوكوا با بنبارطاجيش معاكم لا غوسيت، كوم كوا زعما نفيدكم او ميم طون نبارطاجيو لا غوسيت. نحتاجو كيف ما قلت لكم جوج ديال المكونات في لا غوسيت. المكون الاول وهو الطين الأخضر، ومن لا يعرفه لاغجيل فيرت. الطين الأخضر رائع رائع رائع. البنات اللي عندهم بشرة دهنية كينوض فيها الحبوب، دوك لي زامبيرفيكسيون، المهم راكو عارفين زعما البشرة الدهنية والمشاكل ديالها. دونك الطين الأخضر خطير للبشرة الدهنية وسورتو الحبوب، دونك زوين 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 بزاف. وثاني حاجة هو ماء الورد. دونك ماء الورد حتى هو زوين، كينشف، كيحاول يخلي البشرة تخلص كاع من دوك الزيوت الزائدة، الزيوت الزائده اللي كتخلي لي بوطون يخرجوا. دونك عندنا جوج ديال المكونات اساسيين، وهو الطين الاخضر وماء الورد. دونك خليكم معايا باش نشوفوا كيفاش كنقادو لا غوسيت ديالنا. البنات اول ثاني المهم غادي ندوزو نقادو لا غوسيت ديالنا، نخلطوها. قبل ما نخلط لا غوسيت غادي نبغي نهضر لكم شويه على الطين الاخضر والمنافع ديالو. المهم بالنسبه للبنات اللي غادي يسولوني منين غادي ناخدو الطين، انا خديته من مرجان. المهم البنات، اول حاجه غادي نقول لكم سيكو ما كندير الاشهار لحتى شي كونط سورفاس، حتى شي برودوي، حتى شي حاجه. انا جوست كنبارطاجي معكم داكشي اللي مشى معايا، وكنسهل عليكم زعما المأموريه من تاخذوا لو برودوي. انا خديته من مرجان. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كاتبين فيه 100% ناتوريل، يعني 100% طبيعي. والطين الاخضر كيكون خاص بالوجه، ماشي خاص بالجسم ولا هذا، مي خاص بالوجه. هانتوما كيف ما كتشوفوا ماسك بو فيزاج. اش نقول لكم البنات، هذا الطين هذا رائع. انا جربت بزاف د الوصفات، بزاف د الوصفات، وهذه هي الوصفه البنات اللي مشات معايا وزعما عجبتني. المهم اول حاجه غادي نقول لكم سيكو الطين كيتكون، الطين الاخضر كيتكون، الا شفتوا معايا هنايا، ما عرفتش واش باين لكم ولا لا، من بزاف ديال المعادن. واهمها المهم بزاف د المعادن بحال السيليس، الومنيوم، المغنيسيوم، الكالسيوم، لو فير، الفوسفور، الصوديوم، بوتاسيوم، الزنك، لو كويفر، الكابالت والمنغنيز. وكتعرفوا البنات بان المعادن مهمه بزاف للوجه ديالنا. راه ديرنييرمون ولاو كيخرجوا دي برودوي مكونين جوست من المعادن. المهم البنات، الطين الاخضر هو كيتكون من المعدن، زعما اهم نسبه فيه من المعادن اللي هو السيليس. انا قلبت درت دي ريشيرش ولقيت بان الطين الاخضر كيتكون من المعدن مهم اللي هو السيليس. وهذا المعدن شنو كيدير؟ كيعطي لنا واحد النضاره زوينه للبشره، كيكون واحد التنظيف من العمق. دونك البنات، هذا الماسك هذا نديروه دو فوا باغ سيمين. وشنو غادي المهم زعما كيفاش غادي نخلطوه؟ هو ناخذ واحد جوج ديال المعالق، ناخذ واحد، المهم على حسب شحال واحد غادي يديرو. هذا انا غادي نديريه بوحديتي. ناخذ واحد المعلقه من الطين الاخضر، وغادي نخلطو بشويه ديال ماء الورد. ماء الورد حتى هو كناخذو من مرجان ولا كناخذو من بارافارماسي. نبدا البنات ماء الورد زعما نتاكدوا يكون طبيعي. صافي نخلطو حتى كيعطيني واحد العجينه تكون متماسكه. المهم هنا البنات خلطته حتى عطاني واحد العجينه متماسكه، وصافي غادي ندوز باش نابليكيه لوجهي. المهم البنات، قبل ما نبدا نابليكي الماسك بغيت نقول لكم شي حويجات اللي فريمون مهمه.
الماسك يتابليكا 2 فوا باغ سيمين. ما بغيتش حتى ندير الماسك ونهضر، حيت راكم عارفين ملي كنديروا الماسك لا بد نسكتو ونرتاحوا باش لابو ديالنا ما تاخذش التجاعيد اللي برك مع التجاعيد اللي كتجي مع اللاج. دونك ما نزيدوش حنا نديروا الماسك باش نقادو لابو ديالنا، ما كنديروش الماسك باش نزيدو التجاعيد. عارفين ملي كان لابو كتكون فيها ان ماسك خاصو لا بدا يكون مرتاح وهذا، حيت الا بدينا كندويو مع المده غادي يجيونا تجاعيد. المهم الماسك كنديروه 2 فوا باغ سيمين. ملي كنابليكي خصني نابليكي على وجه اللي يكون نقي، ما يكونش فيه المكياج، ما يكونش كاع. المهم الا كان مكياج نديماكيو وجهنا، نديرو لا بدا البنات باش لابو ديالنا تستافد من الماسك لو ماكسيموم نديرو ان غوماج. المهم ان غوماج كو سوسوا نشريوه ولا نشريو لو غوماج ولا نقادوه طبيعي في الدار، ديري سنيده والزيت زيت كوكو ولا شي حاجه، نقوميو مزيان وجهنا وميم طون نغسلوه بماء دافي كوم سا يتحلوا لي بور، ونغسلو هذا بلو جيل ديالنا. ابخي عاد نابليكيو لو ماسك على اون بو اللي كتكون نقيه وزوينه باش يستافد من زعما لابو تستافد من لو ماسك لو ماكسيموم. هاد لو ماسك هذا ملي كنابليكيه لوجه الناس كنخليه واحد 2 مينوت هكذاك، جوست كيبان ليا نشف صافي. دونك انا رجعت لكم من بعد ما غسلت الماسك وساليت وهذا. دونك كيف ما كتشوفوا ها الحبوبه اللي وريتكم قبيلات، انا اصلا فيا قلت لكم الحبوب في هاد لي بارتي كلهم. ما عرفتش واش كتبان لكم مع الكاميرا ولا لا، سورتو دابا انا كنصور في شويه كاين الليل وهذا، دونك شويه الضو ناقص عندي. بدات ما بقاتش حمراء ودايره الراس وهذا، بدات المهم ماشي مشات بصفه نهائيه. وهاد الماسك الناس كيبغي المداومه، وعلى فكره كاع لي ماسك ناتوريل كاع ماسكات الطبيعيين كيبغيو المداومه. هاد الماسك الناس كيف ما قلت لكم ديروا 2 المرات في السيمانه. وبالنسبه للبنات المعكازات اللي كيقدروا لا يخلطوا ما ورد لهذا، كاين ماسك ديال لاغجيل فيرت التل الاخضر كيكون مخلط، جوست جيبيه وابليكيه لوجهك غسليه وابليكيه. بالنسبه للبنات المعكازات ما فيهم ما يخلطوا ما حتى شي حاجه. وصافي البنات فريمون انا كنصحكم بهذه الوصفه هذه اللي كيعانيو من الحبوب، كنقول لهم طبقوا هذه الوصفه هذه وداوموا عليها، وما غادي تشوفوا ان شاء الله غير الخير ونتائج زعما اللي زوينه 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 بزاف. وزوين في هادشي سيكو من بعد البنات ملي كيمشيو لكم الحبوب وهذا ولا داومتوا على هذا الماسك وهذا كيبداو يتسدوا لكم المعسل. من بعد ان شاء الله غادي نعطيكم الوصفه نيت اللي كنستعمل كنخلطها بحاجه واحده اخرى. من بعد ان شاء الله غادي نشاركها معكم في فيديو واحد. المهم البنات اللي زعما شافوني في لا فيديو ما درتش الجبهه ديالتي، علاش؟ انا قلت لكم البنات الجبهه ديالتي عندي جافه، دونك ما كاينوش ليا فيها الحبوب. وهذا الماسك هذا البنات كينشف كينشف البشره فريمون كينشفها. ملي كديروا الماسك كيبدا ينشف كتحسوا البشره ديالكم جافه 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 وغتطرطق. دونك انا ما درتش الجبهه ديالي حيت ما كاينوش ليا فيها الحبوب.
حاجه واحده اخرى اللي بغيت نقولها لكم البنات، سي كو الحبوب ولا لي بوطون سي اون مالادي كرونيك، هو واحد المرض اللي مزمن ما كيتحيدش، ما ماشي زعما تقول غادي دير ليه تال وتال ديك ميديكامون هذا غادي يتحيد. وانما البنات تحاولوا تفاداو كاع الحويجات اللي كيجيبوا الحبوب، بحال فرomاج، المهم كاع دوك لي برودوي دايري برودكت، يعني مشتقات الحليب وهذا، ماكله الزنقه، لي فروماج، شكلاط ايتترا. دونك حاولوا تفاداوهم، نقصوا منهم ما زعما قد ما قديتو، سورتو ماكله الزنقه، داك التاكوس، داك التخربيق، لي ساندويتش وهذا. دونك هذاك الشيء كامل الناس ايفيتي. و بيان سور واحد تكون ديما نكونوا مواظبين على اون روتين ديال العنايه بالبشره ديالنا، لا بدا الناس كوم سا كنساعدوا لابو ديالنا باش تخلص من دوك الزيوت اللي غير زائده. كاينين واحد الزيوت اللي البشره ديالنا مهم زعما البشره ديالنا كتستافد منه، ولكن كاينين واحد الزيوت اللي هما زائده، اللي هما كيسبوا لنا الحبوب وكيسدوا لنا دوك لي بور، ديكو كيخرجوا لنا لي بوطون. واحد اخر ان شاء الله. بون، نتمنى نكون قلت لكم كاع الحويجات المهمين، نتمنى فريمون نكون زعما فدتكم وتكونوا استفدتوا ولو غير شي شويه معايا. واش نقول لكم البنات، ما تنساوش اللي عجبوا لا فيديو ديروا لي، عاونوني بجيم دي كومونتير، خليو لي الاراء ديالكم اللي فريمون كتعجبني، كو سوا اراء زوينه خايبه، المهم كاع الاراء ديالكم كتعجبني، وسورتو الاراء اللي زعما لي كومونتير اللي كيكون فيهم داك النقد البناء، بور كو جو بيس زعما اميليوري لا كاليتي ديال لي فيديو اللي كنحط لكم الافكار و بليزيور شوز. دونك ما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر جديد، وكنتمنى نكون قلت لكم كاع المعلومات وما نسيت شي حاجه. سورتو انا راه المهم عاد ديبيتونت في في هذا العالم ديال اليوتيوب وهذا، باقي ما مولفاش نهضر قدام الكاميرا. بون، نخليكم ان شاء الله على خير، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر جديد، وكنقول لكم السلام عليكم.